بكم في فيديو جديد. دونك كما كنت وعدتكم باللي اليوم غادي نخدموا واحد التمرين تطبيقي على لا برودكسيون كريت الخاص بالسنه الاولى بكالوريا. دونك كما تعرفوا باللي ان في السنه الاولى بكالوريا تيكون عندهم واحد في اللغه الفرنسيه تيكون عندهم لا برودكسيون كريت في امتحان ديال اللغه الفرنسيه واللي تيكون عليه 10 نقاط. داكور، دونك يعني ان لا مواتي ديال لا نوت تتكون في لا برودكسيون كريت، مما يجعل من هذا التمرين هذا مهم بزاف واللي خصكم انكم تتبعوه وانكم تعاودوا تسمعوا له وتعاودوا تسمعوه باش انكم تفهموا مزيان وتشوفوا كيفاش الطريقه باش نخدموا لا برودكسيون اكريت. داكور، دونك 10 نقاط ماشي سهله، على الاقل واحد يضمن واحد 8 ولا حتى 5 نقاط من هذا التمرين هذا نهار الامتحان. سايي، دونك اليوم غادي نشوفوا لا برودكسيون اكريت كيفاش تنكتبوا ان تكست ارغيمونطاتيف. دونك تعرفوا بلي ان في الاولى بكالوريا هما مطالبين بانهم يكتبوا ان تكست ارغيمونطاتيف اللي هو نص حجاجي. سايي، باش نكتبوا نص حجاجي ماشي كما بغيت نكتبوا لا، هناك واحد المراحل اللي خصني نتبعها باش انني نكتب ان تكست ارغيمونطاتيف واللي هي بسيطه. دونك كاين واحد كيلكو زاستيوس كيلكو تروك اللي الواحد خصو يفهمها باش يكتب لا برودكسيون اكريت اللي هو نص الحجاج. داكور، او بيان لو تكست ارغيمونطاتيف. فهمنا؟ دونك تبعوني مزيان. اللي مازال ما تابوناش للفلاشين تابونا فلاشين، راه فيها بزاف ديال الدروس خاصه بالاولى بكالوريا. داكور، واللي غادي تفيدكم مزيان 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 في الاستعداد للامتحان. داكور، دابا غادي ندوزو لو بيسي سايي باش اننا نخدموا هذا التمرين التطبيقي. دونك غادي نكتبوا كاملين وغادي تشوفوا كيفاش الطريقه اللي تنكتبوا بها. سايي، على بركه الله. دونك كما تتشوفوا دونك الدرس، دونك التمرين التطبيقي في لا برودكسيون كريت لو تكست ارغيمون. التمرين التطبيقي يعني غادي نكتبوا، ماشي غادي نشوفوا داكشي نظري وكيفاش نكتبوا له. دونك هادشي غادي نطبقوه، داكشي الافكار اللي عندكم ولا داكشي اللي قريتو على لو تكست ارغيمونطاتيف غادي نطبقوه. صايي، حقاش لا برودكسيون كريت يعني سي اكري، دونك خصني نكتب باش نفهمو، خصني نكتبو. ما يكفيش انني نكون عندي معلومات نظريه، لا، شي علاش غادي نديرو التمرين التطبيقي باش اننا نفهمو مزيان. صايي، دونك غنكتبو في نفس الوقت. نتوما تقدروا تاخذوا ستيلو ورقه وانكم نتوما تكتبوا في نفس معايا باش انك تولف تكتب، تتمرن على الكتاب. دونك كما تعرفوا بلي انه بالنسبه الاولى بكالوريا تعطيكم ان تكست ارغيمونطاتيف، ها هو كما تشوفوا. دونك اكرير ان تكست ارغيمونطاتيف اللي هو نص حجاج. دونك انا عندي هنايا واحد، هذا هو الموضوع ديال سنه 2018 الخاص بالامتحان الجهوي الخاص بالسنه الاولى بكالوريا ماده اللغه الاجنبيه الاولى اللي هي الفرنسيه. دونك الموضوع برودكسيون كريت، دونك عليه 10 نقاط. راه 10 نقاط مهمه بزاف، يعني ما خصكش تضيعها. دائما نركزوا على البرودكسيون كريت. لو سوجي، شنو هو الموضوع؟ ouvrir une école c'est fermer une prison. ouvrir une école c'est fermer une prison، يعني فتح مدرسه هو اغلاق لسجن. partagez-vous cette réflexion، يعني واش متفق مع هذه الفكره؟ partagez-vous cette réflexion. داكور، دونك هنايا تيطلبوا منك انك تعطي الراي ديالك. rédiger un texte argumentatif، يعني كتب واحد لو تكست argumentatif de lequel vous développez votre opinion. votre opinion يعني غادي تعطي الراي ديالك، votre opinion en l'illustrant par des arguments pertinents et des exemples. صايي، يعني غتعطي الراي ديالك ولكن زيد تشرح هذا الراي ديالك باش بلي زارغيمون، تعطي الادله لي زارغيمون وامثله. امثله تكون من الواقع ولا امثله اللي شي حاجه اللي قريتيها تقدر تعطي منها مثال. صايي، دونك نعطيو لي زارغيمون و لي زيكزامبل. ما عندكش لي زيكزامبل تعطي لي زارغيمون، ما عندكش لي زارغيمون تعطي لي زيكزامبل. المهم انك تستدل على الراي ديالك. صايي، ما تيقولكش دير لي زارغيمون لي زيكزامبل، لقيتيهم مزيان ما لقيتيش تعطي لي زيكزامبل وصافي، ولا تعطي لي زارغيمون. المهم ان يكون عندك نص حجاج تعطي الادله على الراي ديالك. داكور، تري بيان. دونك هذا هو المطلوب منك. rédige un texte argumentatif dans lequel vous développez votre opinion en l'illustrant par des arguments pertinents et des exemples précis.
d'accord. Argument هي الأدلة و les exemples هما أمثلة. سي دونك دائما ودائما في جميع الامتحانات تقدروا تشوفوا الدورات السابقة دائما تيطلب منك أنك تعطي الرأي ديالك وتعطي معاه لي زارغيمون والأمثلة. سي تري بيان. دونك دائما يختلف الموضوع ولكن الطريقة باش تطرح السوجي دائما هي سي لا ميم نو شونج با. دونك داكشي علاش خص ضروري تكون عارف هاد الكلمات المفاتيح اوبينيون ارغيمون و اكزومبل. سي دونك هادو هما الكلمات المفاتيح اللي تلقاهم في جميع لي زيفالياسيون بيان لي كونترول ديال ريجيونال يعني الامتحان الجهوي الخاص بلا برودكسيون اكريت. سي دونك اوبينيون ارغيمون اكزومبل. دونك هادو ما تيتغيروش، هادو ما تسميوهم لي مو كلي. دونك دابا ندوزو للمراحل وندوزو للي مهم ونشوفو كيفاش اننا نكتبو لو تاكس ارغيمونطاتيف. دونك المراحل او بيان لي زيتاب. داكوغ. دونك اول مرحله اللي غنهضروا عليها وهي المرحله ديال تقديم الموضوع. داكوغ. يعني تنقدم الموضوع ديالي تسميوها امني باردون نحطوها بالفرنسيه. داكوغ. دونك الموضوع الاول هو amener le sujet. Amener le sujet. D'accord. Donc amener le sujet بمعنى انك تقدم الموضوع يعني تعطي الموضوع ولا تقدم الموضوع اللي مطلوب منك. مثلا هنايا شنو هو الموضوع؟ دونك هنا تنهضروا على ouvrir une école c'est fermer une prison. شنو هي ليكول؟ ليكول شنو تعبر لنا هنايا؟ يعني المدرسه يعني العلم المعرفه ولا بريزون يعني تعني لنا الجريمه تعني لنا فوالا الجهل. داكوغ. دونك هذا هو الموضوع هنايا يعني الدور في المدرسه بالنسبه للانسان، الدور ديال المدرسه بالنسبه للانسان. دونك هنايا غادي نجي مثلا في امني لو سوجي ونبدا لو سوجي ديالي بواحد الطريقه اللي تتكون عامه، نقدم الموضوع بطريقه عامه. مثلا نقدر نقول مثلا نقدر نقول بوكو دو بيرسون. وهاد المقدمات اللي نعطيكم اليوم يعني ممكن تستعملهم مع كاع لي سوجي اللي ممكن يطرحوا لك. صحيح. دونك كاع لي سوجي اللي ممكن يطرحوا لك ممكن تستعمل معاهم هاد الطرق هاد. بوكو دو بيرسون pardon, beaucoup de personnes pensent, d'accord, beaucoup de personnes pensent, donc il y a donc des problèmes de frappe, de machine mouchkin, beaucoup de personnes pensent que l'école, d'accord, n'a pas, دونك حنا يعني حنا خصنا نعطيو شي حاجه اللي بسيطه يعني حتى اللي ما فاهمش ولا عنده مشكل الفرنسيه انه يفهم. n'a pas d'importance ما عندهاش اهميه. n'a pas d'importance dans la société المجتمع la société. beaucoup de personnes pensent que l'école n'a pas d'importance dans la société. ça y est très bien. دونك هنايا انا قدمت الموضوع. Beaucoup de personnes pensent que l'école n'a pas d'importance dans la société. D'accord? Très bien. Alors, voilà, moi j'ai amené le sujet, à tête le sujet d'y d'accord? ولكن هنايا انني ما غاديش نتفق. دونك انا عطيت الفكره العامه يعني عطيت الناس هكا تيديروا فكروا، ولكن هنا خصني نوجد الراي ديالي، ما نعطيش الراي ديالي حقاش هنايا في المقدمه، ولكن غادي نقول باللي انه ما يمكنناش نتفقوا مع هذه الفكره، يعني كاين فكره مضاده. داكوغ. مي دونك فيرغول مي دوطخ بيرسون دونك هانت المره الاولى قلت بلي ان بزاف الناس يقولوا بلي راه ليكول ما مهماش، ولكن كاين ناس اخرين تعتقد بلي ليكول مهمه. دوطخ مي دوطخ بونس ou bien هنا نديرو بونس نبدلو trouve. هادو سو سون دي فيرب دوبينيون نسميهم. trouve que l'école
est indispensable. هذوك indispensable هذوك كلمات اللي ممكن تستعملوهم. indispensable بمعنى ضرورية ومهمة لا يمكن الاستغناء عليها. indispensable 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 dans la vie في حياة كل شخص dans la vie de chaque individu يعني فرد ما نقولوش بيرسون باش ما نبقاوش نكثروا بزاف بيرسون نقولوا individu par exemple دونك هنا نكون ساليت المرحلة الأولى ديالي دونك beaucoup de personnes pensent que دونك هادي راني غنديرها لكم بالأحمر هادي نقدر نطبقها مع جميع المواضيع que l'école n'a pas d'importance dans la société que l'école دونك l'école هادي غنديروها بالخضر لحقاش هذا هو الموضوع صايي ولا نديروها بشي لون اخر نديروها بالزرق داكور que l'école n'a pas d'importance dans la société وهادي n'a pas d'importance dans la société ممكن تطبقها مع اي موضوع تطرح ليا mais d'autres trouvent que دونك هذه حتى هي بالاحمر لحقاش نطبقها que l'école هذا الموضوع نديروه بالازرق شفتوا دابا حنايا مثلا غادي نخدموا ولكن في نفس الوقت نعطيكم واحد لا فورمول اللي ما تتبدلش يعني نقدر نطبقها مع جميع الدروس مع جميع المواضيع et indispensable dans la vie de chaque personne حتى هذه ما تتغيرش نقدر نخدمها دونك هذا غير اقتراح ولكن ممكن انكم ديروا تلقاو طرق اخرين ولكن هذه ابسط حاجه ممكن تستعملوها هانت دونك هادشي كاع اللي بالاحمر نقدر نطبقو مع جميع المواضيع اي موضوع تطرح لي نطبق معاه هاد الطريقه هذه تنبدل غير الموضوع اللي مطروح ليا دونك beaucoup de personnes pensent que l'école n'a pas d'importance dans la société mais d'autres trouvent que l'école est indispensable dans la vie de chaque individu صحيح نهضروا مثلا على لو سبور على الرياضه مثلا نقدر نقول beaucoup de personnes pensent que le sport n'a pas d'importance dans la société mais d'autres trouvent que le premier paragraphe اللي هي عملوا لو سوجي داكور كما شرحنا دابا غندوزو لو دوزيام باراغراف داكور numéro 2 وهنايا في هذا numéro 2 غادي on va donner mon opinion d'accord نعطي الرأي ديالي donner mon opinion d'accord plus les arguments يعني ما غاديش نكتفي فقط انني نعطي الرأي ديالي ولكن خصني نعطي حتى les arguments دونك هذه هي la deuxième partie ou bien le deuxième paragraphe اللي تنعطي فيها دونك donner mon opinion دونك نعطي الرأي ديالي زائد les arguments وهاد المرحله هي اللي مهمه بزاف اللي خصني نستعمل فيها بزاف ديال الامور très bien donc la première des choses هو انني نبدا لو باراغراف بنعطي الراي ديالي دونك جو دون مون اوبينيون في الموضوع يعني في ليكول دونك مثلا دونك ما دونك لهذا الشيء باش وهذا الشيء تيخليني انني نستعمل لي زيكسبرسيون بور دوني مون اوبينيون يعني التعابير اللي تنستعمل باش نعطيو الراي ديالنا كاين بزاف دونك جو بونس جو تروف جو كروا دونك لي فيرب دوبينيون ولا كاين دي دوطخ اكسبرسيون مثلا بحال pour moi selon moi d'accord pour ma part donc هادو كلهم ce sont des expressions pour donner l'opinion وغادي تلقاو حتى في اللين غنخليكم واحد اللين اللي كيفاش تلقاو واحد الفيديو كيفاش نعبروا الراي ديالنا دونك حنا هنايا تنقلبوا على شي حاجه اللي بسيطه اللي ممكن انك ديرها وتضمن بها النقاط ديالك ويكون داكشي عندك صحيح باقل مجهود ممكن وبكل سهوله وبكل بساطه داكور دونك مثلا نقدر نبدا لو تيكست ديالي باش بور موا نبدلو داكور جو مثلا ان رول داكور l'école joue un rôle مثلا نقدر نقولوا مثلا joue un rôle intéressant joue un rôle intéressant dans la vie
ça y est, donc point. Donc هنايا نكون انا عطيت الرأي ديالي. D'accord. Pour moi, l'école joue un rôle intéressant dans la vie. Donc j'ai donné mon opinion. Donc الشق الأول أنا عطيت بكل بساطة. Pour moi, l'école joue un rôle intéressant dans la vie. Donc ودائما les expressions اللي ما تتغيروش اللي ممكن نستعملوهم في جميع المواضيع مثلا بحال دونك بحال هكا. دونك pour moi joue un rôle intéressant. دونك هاد لي زيكسبرسيون ممكن تستعملهم مع اي موضوع، ودائما الموضوع اللي تنهضروا عليه هو ليكول ما تيتغيرش. نقدر ندير بلاصتو اي موضوع كيما كان، مثلا لو سبور، لا ناتور، داكور، لونفيرونمون، دونك بزاف د المواضيع. ولكن الجمله ما تتبدلش، تنبدلو غير الموضوع. بور موا ليكول جو ان رول انتريسون دون لا في. صايي دونك هنايا عطيت الراي ديالي. دابا شنو تيبقى ليا ندير؟ انا تيبقى لي نعطي لي زارغيمون، يعني نعطي نبرر ولا نستدل على الراي ديالي علاش ليكول اي انتريسونت، علاش ليكول مهمه. داكور. هنايا تنبدا نعطي الراي ديالي، وابسط طريقه اللي ممكن نعطي بها الادله والحجج هي لي زيكسبرسيون بحال دابور، ensuite، puis، de plus. هادو هما لي زيكسبرسيون اللي بساط اصلا تنظم بهم لو تكست ديالي. داكور. وساهلين اني نعقل عليهم. دونك فوالا. دونك عندنا دابور نكتبناها بالمختار باش تبان لكم. نعطيو لو بروميير ارغيومون اللي ما يكونش مهم بزاف، دونك شي حاجه بسيطه. مثلا دابور elle يعني ليكول elle nous permet، d'accord، مثلا elle nous permet de lire et écrire. Ça y est. Donc on essaie le premier argument d'hier. فهمنا؟ من بعد غنبغي نعطي لو دوزيام argument. هنايا غندير اللي تجي من بعد دابور هي مثلا ensuite. Ça y est. ensuite. Donc ensuite virgule حتى هي نكتبوها notre couleur. D'accord. Donc ensuite. Ça y est. Donc voilà. ensuite نعطيو ان اوتر ارغيومون، مثلا واحد نستدلو بشي حاجه برهان اخر اللي يبين لنا علاش ليكول مهمه. دونك elle، دونك ليكول، دونك elle nous aide، تساعدنا، il nous aide، d'accord، par exemple à réussir notre vie، يعني تساعدنا اننا ننجحوا الحياه ديالنا. et nous aide à réussir notre vie. D'accord. Et donc trouver par exemple un travail. D'accord. Par exemple هذا سي ان ارغيومون. راه حتى واحد ما غيقول لك لا هذا الارغيومون خطا، لا. المهم انك تعرف كي دير تقدمو. ما يقولك حتى واحد لا الارغيومون لا ضعيف ولا قوي، لا. انت عندها سي ان ارغيومون، تعتبر ان ارغيومون سي كوريكت 100% صحيح. دونك مكاينش شي واحد يجي شي مصحح يقولك لا ودي ما تكتبش بهاد الطريقه. دونك سي كوريكت. داكور. et nous aide à réussir notre vie et trouver un travail. دونك انا هنايا شنو درت؟ دونك انا دابا ساليت لو troisième argument. داكور. تري بيان. من بعد غادي ندوز لو troisième argument. هنايا غندير مثلا نعطي ان اوتر كونيكتور لوجيك اللي هو دو بلس. ودو بلس يعني المعنى ديالو زياده على ذلك. داكور. زياده على ذلك. دو بلس. داكور. l'école, donc on change la couleur. L'école, d'accord, donc nous permet d'être, par exemple, des bons citoyens. يعني تساعدنا أننا نكونوا مواطنين مزيانين. d'être, l'école nous permet d'être des bons citoyens et de faire la différence entre le bien et le mal, par exemple. Ça y est.
دونك زيادة على ذلك ليكول نو بيرمي تسمح لنا نكونوا مواطنين مزيانين ديتر دي بون سيتويان اي اضافه هذا اي سي تاهي تنسميوها سي ان كونيكتور لوجيك يعني تاهي تقدر نستعملوها باش نربط ما بين جوج ديال لي زارغيمون. لارغيمون الاول هو ليكول نو بيرمي ديتر دي بون سيتويان و لو دوزيام ارغيمون اللي غنزيدو باستعمال اي هو de faire la différence entre le bien et le mal. Ça y est, très bien. وهكا تنكون ساليت لو دوزيام باراغراف. عطيت الرأي ديالي وعطيت الأدلة. داكور؟ دونك هاو pour moi l'école joue un rôle intéressant dans la vie. الرأي ديالي. من بعد عطيت لي زارغيمون. عطيت 3 ديال لي زارغيمون. با بلوس يعني منكترش على راسي. يعني خصني نكتب بطريقة صحيحة. هادشي اللي مطلوب مني. D'abord, elle nous permet de lire et écrire. Ensuite, إضافة لذلك il nous aide à réussir en trouver et trouver un travail. De plus, زيادة على ذلك, l'école nous permet d'être des bons citoyens et de faire la différence entre le bien et le mal. وهكا تكون ساليتي le deuxième paragraphe وغادي دوز le troisième paragraphe واللي تتكون عبارة عن conclusion. داكور؟ هنايا تنديرو la conclusion الخاتمة. داكور؟ la conclusion. شنو تيكون في هاد لا كونكلوزيون؟ يعني بحال اللي غادي داكشي اللي قلتيه في هاد لو ديفلوب في هاد لو كور دو تيكست يعني في هاد العرض اللي نسميوه العرض مثلا تتعاود تقولو بطريقه اخرى يعني تتعاود تعطي الراي ديالك بطريقه اخرى. صايي دونك هادي هي لا كونكلوزيون. صايي تري بيان. دونك باغ اكزومبل هنايا خصنا نبداو لا كونكلوزيون بواحد الكلمه اللي تتبين بلي فريمون راه حنا في لا كونكلوزيون. داكور؟ باغ اكزومبل نقدر نقولو en somme. داكور؟ او بيان نديرو pour conclure من الختام pour conclure مثلا. صحيح هادي سي ان موين pour donc donner la fin نعطيو الخاتمه pour conclure virgule. Ça y est, très bien. Je pense داكوغ هنا تنعطي الخاتمه وهي خاتمه وفي نفس الوقت الراي ديالي اللي قلته في الاول تقولو بطريقه اخرى. pour conclure je pense que les gens doivent donner la priorité يعني الاولويه la priorité. D'accord, donner la priorité هي الاولويه. donner la priorité à l'école. صحيح. دونك وهنايا نكون عطيت الرأي عطيت الخاتمة. يعني شنو هي الخاتمة؟ دائما هي انني نعطي الرأي ديالي بطريقة مختلفة. صحيح. تري بيان. دونك فوالا وهكا تنكون كتبت لو تكست واللي تيتكون لو تكست ارغيمونطاتيف واللي تيتكون 3 ديال المراحل. نعاودوهم. amener le sujet يعني انك تبريزونتي لو سوجي انا تهضر لو سوجي وهنا غالبا تعطي الراي ديال بصفه عامه ديال الناس وتعطي النقيض ديالو. داكور؟ دونك هادشي كاع اللي مكتوب بالحمر ما تيتغيرش تقدر تستعملو مع جميع المواضيع. دونك لا دوزيام دونك هادي لا بروميير دونك بارتي. ça y est on va la souligner. donc بعد la deuxième partie donner les arguments donner mon point de vue ياك ونزيد عليها لي زارغيمون وحنا شفنا كيفاش نديرو. تري بيان. و لو ترويزيام باراغراف اللي هي دونك لا كونكلوزيون. في لا كونكلوزيون غالبا اننا تنعطي الراي ديالي بطريقه مختلفه غير هو خصني نبداها بواحد الكلمه واحد التعبير تيبين لي بلي انني في لا كونكلوزيون. داكور؟ دونك بور كونكلور ولا اونسوم ولا سايي. تري بيان. دونك وهكا نكونوا سالينا دونك التمرين التطبيقي ديالنا على لا برودكسيون كريت. نتمنى انه يكون استفدتوا منه شي حاجه وانكم تطبقوه في الامتحان. داكوغ؟ تلاقاو الموضوع في فيديو جديد مع درس جديد ومع موضوع جديد.